لو عندك حمام الضيوف بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وفي نص الريسبشن وواضح جدا، ايه اللي ممكن تعمله عشان تخلي شكله جمالي ويمشي مع المطبخ بتاعك؟ لو انت عامل مطبخ شكله شيك، لازم تعمل حاجة زي اللي حضرتك شايفها كده: باب مخفي، باب جوه الحائط. هيبقى متداري لو حد قاعد معرفش اللي ده باب، لكن لو استخدم حمام الضيوف هيعرف اللي ده باب. ودي أفضل طريقة اللي انت تداري بيها الباب ويبقى شكله في منتهى الشياكة زي ما حضرتك شايف كده. وطبعا مكان العمود اللي معمول دوت هيبقى مراية، والليد ورا المراية، وهيبقى في منتهى الجمال. تعال أعرفك الطريقة وإيه العيوب اللي أنت ممكن تتلاشاها وأنت بتعمل حاجة زي كده. أهلا بيكم، معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا الباب اللي هنعمله مخفي جوه الحائط. طبعا الحائط ده كان فيه عيوب كتير، واحنا الحمد لله يعني دريناها وعالجناها بطريقة كويسة جدا، وده اللي هتشوفوه قدام حضراتكم. أول حاجة بنبدأ نقيس مكان الباب. انت بتركب الباب الأول. طبعا يعني أنا لقيت فيديوهات كتيرة موجودة على النت، بس مفيش شرح للباب المخفي، فأنا قلت يعني أستغل وأنا بركب الباب دوت أشرح، عشان لو حد عايز يعمل حاجة زي كده يعرف التكلفة ويعرف الطريقة ويعرف إيه اللي ممكن يفهمه قبل ما يعمل حاجة زي كده. أول حاجة بتقطع قطعة من بديل الخشب، بتركب الباب الأول. وطبعا الباب لازم النجار اللي يعمله يسويه مع الحائط، مش زي الحائط اللي قدامي دوت. الحائط اللي قدامي ده ما كانش متساوي مع الباب، وده حصل فيه ارتفاع الحائط عن الباب، وكانت برضك بالنسبة لتركيبها مش أحسن حاجة. بس احنا عالجنا الموضوع ده، هتشوف ازاي في الفيديو. أول حاجة بنبدأ نقطع الشريحة بديل الخشب بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وبعد كده بنحط سيليكون عظم تركي، وأهم حاجة يكون سيليكون عظم تركي بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وبنبدأ نثبت أول شريحة، وطبعا لازم تحط مسمار يسند القطعة علشان ما تنزلش بالمقاس المطلوب. بتبدأ تركب الشرايح وبتفتح وتقفل الباب، تتأكد إن مفيش حاجة حاجزة، وبتسيب طبعا كام ملي تحت بحيث اللي انت يعني الباب يفتح مستريح جدا. وبتبدأ تثبت وتضغط على الخشب كويس، وبعد كده بتشوف الجزء اللي فاضل في الباب، بتبدأ تعمل له خلع. بتاخد الخلع من قطعة بديل الخشب، وبعد كده بتبدأ تثبت القطعة، الخلع لوحده والقطعة لوحدها، بحيث لما انت تقفل الباب الموضوع يبقى بالظبط. طبعا موضوع التركيب دوت بالذات الباب المخفي، الموضوع بيكون عايز إتقان جدا وحد فني. يعني في حاجات انت ممكن تعملها، وفي حاجات بتبقى محتاجة فعلا فني علشان الحاجة تطلع زي ما حضرتك شفتها في البداية. بتبدأ تفصل بالقطر، ويا ريت القطر ما يروحش يمين وشمال منك، تقطع قطعية مظبوطة علشان لما تيجي تركب ويقابلوا بعض الموضوع يبقى شكله شيك ومظبوط. ببدأ أركب الخلع اللي عملته الشريحة من الخلع زي ما حضرتك شايف كده. طبعا هنا الحائط مش ماشي مع الباب، فاحنا عملنا ارتفاع عشان نساوي القطعة مع بعضها، وبدأنا نبرز الخشب اللي على الباب علشان يدينا نفس ارتفاع الحائط بالطريقة اللي حضرتك شايفها دي. ودي أفضل حل انت ممكن تعمله في حالة زي دي، اللي انت تبرز بديل الخشب من على الباب علشان يساوي الباب بتاعك والحائط ويبقى كأنهم قطعة واحدة. طبعا بعد ما ركبت الباب بتبدأ تركب الشريحة يمين وشمال. كل قطعة انت بتركبها لازم تفتح وتقفل الباب وترجع تشوف هل لما يقفل هيبقى في حاجة باينة ولا لأ. موضوع عايز إتقان، مش عايز تركيب كده وخلاص. تبدأ تثبت الشرايح اللي فوق الباب، وكل شريحة والصوابع بتمشي مع بعضها بنفس الطريقة. التقطيع مهم جدا يكون مظبوط. القطعيات بتخليها تحت وفوق، مش بتخلي القطعية تقابل بعضها، بتخلي القطعية زي ما هي جاية عشان لما يقابلوا بعض يبقوا مظبوطين، ما يبقاش القطعية بتاعة الصاروخ، بحيث ان انت تقرب اللحامات والوصلات ببعض.
والشكل يبقى زي ما حضرتك هتشوف في الآخر. ببدأ أظبط الارتفاعات مع بعض، وببدأ أثبت الشريحة اللي على اليمين، وبعد كده يبقى فيه حوالي 2 سنتي. فبجيب شريحة مربعة من لوح وببدأ أكمل بيها. هي دي جاية ورا المراية والليد، يعني المراية تبقى بارزة شوية هتداريها، بس انت برضك لازم تعملها علشان لو حد بص من الجنب أو حاجة ما يبقاش فيه أي حاجة باينة. بتبدأ تثبت الشريحة اللي عملتها، وبعد كده بتبدأ تقفله. عندنا برضك علبة الكهرباء، وطبعا لو اتحطت علبة الكهرباء مش هتكون برضك أفضل حاجة، فاحنا هنعملها مخفية برضك بطريقة ظريفة كده وتتفك وتركب، وتبقى شكلها شيك جدا. زي ما حضرتك شايف ببدأ اخد فوق بقى علبة الكهرباء وتحت النقط اللي انا واخدها دي. مهم جدا بقى اللي انت تقطع مظبوط، القطعية تبقى مظبوطة، تمشي بالصاروخ براحتك خالص وتاخد العلامات مظبوطة عشان لما تيجي تجمعهم على الحائط تيجي في المكان بتاعها ما تبقاش فيها أي فراغات، وتمسك. وكده كده ليها شفة بتدخل من ناحية اليمين زي ما حضرتك هتشوفها. بعد كده بتقطع بقى وتحط السيليكون بتاعك زي ما حضرتك شايف كده. بتبدأ تركب وبتركب القطعة اللي فوق. طبعا لو انت سبت القطعة اللي فوق دي هتنزل، فانت بتديها مسمار لحد ما السيليكون ينشف زي ما حضرتك شايف كده، لان السيليكون وهو طري بيريح شوية، فانت بتدي مسمار لحد ما، وبعد كده بتشيله وتقفلها معجون بني. بعد كده بتبدأ تركب بقية الحائط بتاعك. وطبعا بتجرب مكان علبة الكهرباء، بحيث ان انت تتأكد اللي هي برضك تكون مظبوطة. وهنا يعني استاذ عمرو خليته يجربها بنفسه عشان لما يفكها ويركبها بعد كده تبقى الموضوع سهل بالنسبة له. زي ما حضراتكم شايفين كده لما بتركب والتراب يتمسح من عليها مكان القطعيات بتبقى مفيهاش أي مشكلة. وبعد كده بتبدأ تقفل الحائط بتاعك وتفنش الحائط زي ما حضراتكم شفتوا. هقول لكم الأسعار دلوقتي اللي أنا اشتغلت بيها. بديل الخشب ب 380 جنيه في الرينج ده، يعني بيزيد أو ينقص حاجة بسيطة حسب سعر السوق. 380 جنيه العشرة ب 3800. وخدنا 5 سيليكون عظم تركي. السيليكون دلوقتي العظم التركي ب120 جنيه، الواحد ب120 جنيه، فالخمسة ب600 جنيه. يبقى خامات الحائط دوت ب4400 جنيه. الخامات اللي راكبة 10 شرايح بديل الخشب و5 سيليكون عظم تركي. وادي شكل النهاية بتاع الباب. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك، احنا بننزل أفكار جديدة، بننزل حد وأربع الساعة 6 مساء. ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.